يا شباب، لا تنسون من اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. اوه، اهلا وسهلا بيك، تفضل. كل الهلا بخيري، اهلا وسهلا. مرحبا مرحبا خيري، اهلا اهلا، تفضل اقعد ابني. ها. بابا نعمان، انت ما حكيت الموضوع لجماعة المكتب، مو؟ عن يا موضوع؟ موضوع الصبح، ايش بيك؟ ها، شلون احكي ابني؟ انا مو وعدتك؟ ترى عيب عليك. تسلم بابا. ايه. اوه خيري اخويا، اهلا وسهلا، تفضل الشاي. اي والله علي كمال، عاشت على هالشاي، خل اصفي دماغي. خيري، يرحم والديك، بالله ما تشغل التلفزيون، خلينا نسمع الاخبار، نشوف شكو ماكو بالبلد. هسه شغلة اخوي سنان. اكو خلل تكنيكي، يعني ما اقدر اقوم من الفراش. بابا، انت روح وانا اجي وراك. يبو خيري، هذا انت؟ لك شنو طالع بالاخبار؟ لا بابا. اوه قلبي انت خيري اخويا، مسويها. حيف عليك بابا نعمان، مو قلت لي ما راح اقول لجماعة المكتب؟ لا، انا ما قلت لهم طبعا ابني، مو وعدتك انا ما احكي؟ يابا حكيت اخوان؟ لا لا. ها، شفت؟ ما حكيت، بس انطيتهم التسجيل مال الفيديو. اي. والله انت فقر بس بطريقة ايجابية، صح مبلل ملابسك بس طلعت بالتلفزيون انت. اني بالجوات عيني، بابا نعمان طش مي بالفراش. وثاني شيء، انا اعرف هاي كلاواتكم، هذا سيدي الا كسره هسه. لك لا، ليش كسرته يا اخويا؟ مو ما عندي غير بس هاي النسخة، وكل واحد منطي من عندهم نسخة. يا خيري ابو بوله، يا عيني. خيري اخويا، انا كلش حبيت هالفيلم، انتظر الجزء الثاني ها. انا كلش زعلت من عندك على اللي سويته بابا نعمان، كلش زعلت. تزعل ما تزعل بكيفك، حتى من ورايح بعد ما تسوي شقه مال مطايا مثلك، تمام؟ اكيد ما راح يسويها بعد، مو؟ لا تعصب خيري يا اخويا، هذا عمك دا يشاقى وياك. انا اذا ما اخلي بابا نعمان يدفع ثمن اللي سواه، انا ما تسمى خيري يا وليد. شو هتسوي يا اخويا خيري؟ راح تشوف ايش راح اسوي.